ما خليت ما جربت من الدويات البنات، السيروات، الساشيات، والو ما نفعني حتى شي حاجه من غير هاد الوصفه اللي غترحموا لي عليها الوالدين وغتشكروني عليها بزاف البنات. وكنتمنى تبارطاجيوها مع الناس والحباب اللي عزازين عليكم. كيف كتشوفوا معايا هاد الوصفه اللي سهله واللي هاد المقادير ديالها عند جميع سيدات البيت. الزنجبيل والقرنفل وعواد القرفه والنافع، وكتخوي عليهم الماء طايب وتخليهم 10 دقائق، وكتشربيهم يا في الصباح يا بالليل، وكداوميها واحد 3 ايام، ومن رحمه من عند الله كتولي لاباس. جربوها البنات، الى زوينه والله العظيم، الى كل شيء اللي فيها راها منافع. راكم عارفين المنافع ديال كل حاجه منها. وشكرا لكم.